منافس كبير. لاعبه توا 27 28 ماتش، هاي رابحه 15 ماتش وعامله 12 nuls وعامله une victoire، une défaite. هذا في ال championnat نتاعها، ال championnat نتاعها. في ال Coupe d'Afrique، في ال campagne نتاعها نتاع 12 ماتش، عامله deux défaites وتقريبا 5 nuls و 6 victoires، حاجة كيف هكا. donc ال bilan تاعها محترم جدا، هي الاولى في البطولة نتاعها وال bilan محترم جدا جدا، que ce soit sur le plan défensif ولا sur le plan معناها offensif. ماركة تقريبا 15 buts، ماركة وقابله خمسة بونتوات تقريبا. هذا معناها ال bilan تاعها، معناها ما عندنا les détails، معناها le respect. ساعات يحكي على مرة خسرنا على الماضي، مرة خسرنا finale تاع Coupe d'Afrique مع قرماهية، معناها خسرنا ال finale على خاطر mal préparé sur le plan mental و sur le plan psychologique. الماتش صعب بالكدا الماتش هذا، علاش؟ خاطر استسهلنا المنافسة. فما قواعد ثابتة في الكره، اللي يقعد finale ولا demi-finale، اي فريق يقعد finale ولا demi-finale وعنده des qualités، وعنده des qualités معناها باهي لعب. وانا نعتقد اللي مازمبي raté معناها ال quart de finale نتاعها على خاطر ما احترمتش الميلودي ابوس. Techniquement، sur le plan technique، مازمبي largement le niveau، la preuve معناها ضيعوا بونتو، ضيعوا deux penaltys، c'est un problème de concentration. وهذاك هو المشكل الكبير في وقت اللي واحد سيرش، خلينا نقول، يبدا فرحان بروحه، تبدا فرحان بروحك، تسخر روحك imbattable في الكره، قد ما ترد بالك شويه. انا اعتقد اللي ما احترموش المنافس كما يلزموا يحترموه، هذا اعتقاد. donc احنا قاعدين نحاولوا باش نركزوا من الناحية هذه، قاعدين خدمنا الجمعة الجمعة اللي فاتت، عملنا استغلينا الفرصة اللي هي معناها في مقابله البطوله، رتحت quelques joueurs، خدمنا sur le plan معناها fraîcheur mentale و physique، و on a entamé معناها ال préparation، معناها التحضيرات المقابلة هذه من البارح، وان شاء الله ربي.